هلا. والله ما قصرت انت. لا، شلونك؟ شلون ما نطلعك؟ طبعا هذول ابطال، انه ابطال البرلمان. احنا كنا اللي كنا نعارض، والله احنا لو مو احنا انتم تمشون. مو واقع حال احنا نحكي. Yeah.